شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكان أما صدركا أغرتي قيامني رمضانا قبو رمضانا كيسر أبتشون صدركا إني قبو دبن. رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجلا: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمني رمضان الأبت نمني رمضان قيام رمضان الأبت إيمانا جتشون ربي تأمني واحتسابا أجري رب الرهرقتي نمني باتي رمضان كيس ليلي إساء قيام إساء أبتي غفر له ما تقدم من ذنبه. إساف إيفما إساف أرارما واني أغرتي معسيا إساء تتكو إراوان إني دبرسي إساف إيفما أجل رسول ربي صلى الله عليه وسلم. كنافو رسول ربي قيام رمضان كيست ترغيبا قدني جران هدو جتا. كناف مال جراني: من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. حديث برا كيست تكجر. نمني أغرتي رمضان كيس هغا إمامني صلاة الرغر غلط يوكا هغا إمامني سلام بافتت نمني الأبتي أكوان هلكان قوتور أبتا بوليتو إساف قلمي فما أجرم. كنافو قيامني ليلي رمضان تراويح استهي أكسما قيامة تهجد استهي أبتشون صدركا قدا قبا. ربي ورى غرتي صدركا سن كيس رمضان كيس أبتي صدركا سن أرغت ربنا واتاسسو. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.